المرورية. زحمة زحمة يا دنيا زحمة. هذا طريق قداوين محدا قهوة مسعود وقهوة شيلة. نوصلوا رمبا محدي القبادة نشوفوه. صباح الخير. يا عم علي، او عم علي، او عم علي، عامل لنا ضريب عم علي، فيسع فيسع على ال live. يا مرحبا وسلامة، يا مرحبا وسلامة، والوحش عبد بالليل. أنا نتذكرك يا حبيبي على الماضي. يبارك لك يا عم علي. عم علي، أخير. rond-point هذا يتسمى rond-point جوهرة، اللي كي يجيو العباد من الغادي ولا من هوني وماشيين لطبلبة يمشيو من محدي pâtisserie جوهرة، يمشيو من الطريق هذا. راهو ال rond-point هذا يعتبر تو ماهوش زحمة، حكم اليوم سوق بطبيعتها زحمة شوية، أما يعتبر ماهوش زحمة. أما الضغط الكل على rond-point الجر. أنا حتى العباد تاخذ تاكسيات تاخذ منا ومنا، هذا هو طريق طبلبة. rond-point الجرة هو بالحق rond-point الضغط هذاك. شوف السيارات اللي ماشية كل اللي مقابلتنا ماشيين rond-point الجرة، واللي جاي من قصر هلال داخل على rond-point الجرة، واللي جاي من طبلبه داخل على rond-point الجرة. والشارع اللي بجنب قهوة رئيف زاد يبدا خارج من غادي يدخل ل rond-point الجرة، معناها الضغط كبير. هذاك هو لازم نلقاو فيه حل اذا كان نحبوا ننجح العملية، خاطر تو هيك هذايا ال rond-point هذايا عادي جدا بحكم انه هو اليوم سوق لربع سوق المكنين، وبالطبيعه هذاك sens unique. بالله خلينا نوريكم اللي يعمل الدورة بال rond-point ويحب يدخل من شيرة السوق يلقاه مسكر، معناه الطريق هذا يجيبه ما يهزش. الا كان قبل يهز ويجيب في وقت السوق ونقعدوا بالساعات باش نتعداو وما تقلقناش. اليوم هذه plaque sens unique، انا مسكر ب les barrières، يجيب وما يردش. يجيب برك شوية نظام من العباد وبرا، حتى كي وقفوا كرهبهم يعرفوا كيفاش يوقفوهم، يراكي كرهبته بالباهي. هذا rond-point جورة اللي يهز تو rond-point هذا يهز لطبلبة. فما ناس تقول نحبها تنجح وكل الدعم، فما ناس تقول كما كل الدعم، فما ناس تحب تنجح العملية ويقول لك حاجة جديدة، وفما ناس تقول لك أكثر ولد زحمة وفوضى. حطونا في تعليقاتكم شنو تراو بالضبط. الكيس الحقيقة الرفي فارغ. وأخير لاباس عايشك. صباح الخير. الواحد يجري في الهلاك بالروح. هذوما اللي جايين، السيارات اللي جاية منا الكل يا ماشيين سيدي بنور، منزل فارسي، شراحيل، والا يعملوا دوره بال rond-point. الطريق هذا يهز لطبلبة. شنو تقول عليهم؟ اما خير. قل لي انت، اعطيني رايك. ايش منك؟ خلي يتعدى الراجل. باه، اعطيني رايك. هكا خير. معناه فما حاجة برك، هو فما الزحمة تاع الكيوسك هذيك rond-point الجرة. صح. هاركم سعيد. صباح الخير سي عبد الرزاق، شنو احوالك؟ لاباس؟ عايش. اي من هذاك طريق طبلبه تو. صح. البطحه هذه السوق هذايا كل علاش فرق؟ علاش يحاولوا يشريوا جماعات التاكسيات وواحد تولي محط تاكسيات لهنا عادي. فكرة هي طبلبه ومنها منزل فارسي، معناها محط نقل الريف. وهي بطبيعتها محطة هي لهنا التالي. كنت غادي يا معلم، انت شنو رايك؟ الراي والراي مخالف. لا عادي. ايه علاش؟ قول لنا كيفاش طريق طبلبة الا تا هو اللي يجيب. ارجع للراي المخالف. هاي تفضل. تو لا الترديه قدام تمشي على رجليك. قبل ما كنت تمشي على رجليك تركب على التاكسي من هنا غادي يقول لك كلب. انا يهبطك من بعدين المركز، يهبطك ال rond-point الجرة يقول لك كلب. تو تمشي مراة وذراريها رجليها، تمشي الناس الكل تمشي. فهمت بالفاضي. شوية من واحد شوية استواء معناها شوية صبر. صبر اخي، ما كانش الاخر يمشي يمشي ويجيب طريق قصرى. لا لا انا اما خير كيف خير ولا مشي ويجيب كيف كيف. وعندك ال rond-point هذا يضيقوه شوية، هذيك نقصوا فيه شوية، يضيقوه شوية هكا. انا الناس مريقله انا تلقى وين توقف، شوف العباد تلقى وين توقف في طريق غلبه، تلقى وين توقف معناها هذاك كان العباد تاخذ تاكسيات. اي ما تحكمش اليوم سوق، ما تحكمش لا اليوم سوق مش repère. ما شنو اليوم بطبيعتها ممكنين ديما الزحمة. واو انسان retraité ويفهم. تفضل عايز يعطيك كلمة. فهمت معناها؟ انا حسب رايي هيك معناها في الاخر. كل واحد ورايه. إيه. كل واحد شنو ورايه. معناها شنو مدة عطرية؟ معناها انت يلزمنا نبدلوا لك الكياس باش باخير. أخي هو هو ال rond-point الجرة هو الضغط، لازم يتسكر الطريق اللي مقابل نت تعرف تو ينقص شوية ضغط وقت. عنده نص ساعة ما جت، نص ساعة ما جت. انت وين ماشي؟ هذوما جماعة شراحل ومنزل فارسي اي. لا زيد وري البكر هذه راهم. هذه نرجعوا لك تفرق. مش فاهمني، هذه راهم تراش فيها العباد ناصبه وكل شيء، معناها في سير الايام نايم توقف التاكسيات هنا هذه بطحه، هذه زبيب parking وراها، انا parking وراها اصلا. اليوم برا السوق وبطبيعتها هي في العادة ممكنين ديما تتخنق. انا ما مدة ما خدمتش، معناها نبدل لك الكياس على خاطرك. من الحوانت اللي في طريق قصر هلال انا من الاول تقلق وبعدها ولات حتى الطريق الاخر. قسم بيد ربي، قسم بيد ربي، قسم بيد ربي، والقسم بيد ربي في الاخر. شنو هو؟ لا شنو لا ليه؟ ما هو شفاره. عز حاجة. ايه عز حاجة ولا فهمت كيفاش؟ قبل يركبك من بعد المركز يهبطك بعد البودري يقول لك كلف. كيك هو تو التاكسيات كل ضد المشروع، معناها ضد الفكرة وضد القرار. مش يوافق هذا كان يمشي يخدم. هنا يركب حسب مرة يركب العباد ويوصل على روحه ويمشي طريق، وفي شبشوب يبدل يدخل طريق طلبه كالعادة معناها. مثلا برا حاجة برا زاد برشا واعي، زاد فما برشا مواطنين يحطوا في كرابهم معوجة مسكره. ناقصه بوليسي في بوليسي. نقول لك هو لهنا انا رينا زوز تو في ال rond-point الاخر ثلاثة. ايه normal، هكاك هذاك اليوم سوق عادي اخي، وقت الزحمة يلزم بوليسي يعداها. شنو هذه؟ انا مت. شوف كيفاش متكين العباد. بوليسيه وينهم؟ شبيه ما يخدموش؟ هذوما اليوم سوق، انا يقول لك اشتكي يقضي شور ويمشي. احنا النصابه كله وخرنا وبعدنا على الكياس، قالوا ممنوع ما يتكيوش هنا، قالوا ممنوع ما تكيش هنا. ضغط كبير. ضغط كبير. normalement السيميات الكيران ما يجيبوش وسط البلاد، يجيبوا الكياس هذايا ويخليوه هذاك يمشي ويجي، يخدموا الشنقة. هذاك هو شنو يجي، خاطر هو ال embouteillage انا صاير في السيمي وفي الكيران، السيمي والكيران في النهار ما يدخلوش، يدخلوا كان في الليل، يعملوا لهم بلاكه غادي كيف. يجي يدخلوا منه يجيبوا على الكياس هذاك، وهذاك يقعد يمشي ويجي ويجيب الشنقال، خدم الشنقال. الشنقال كي يخدم ما عاد حد يتك. صحيح. كل واحد وفكرته، كل واحد ورايه، كل آراء محترمة وكل آراء تتسمع.